السلام عليكم. اليوم حلقة جديدة، هيا ما تنساوش ديروا j'aime و abonner و commentaire، نحرش عليكم ماما. مامشي ديروا. يا ماما مامشي ديروا. لا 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 داروا داروا. انا دري انا دري. يا ماما ماما هاكي تغني تريريريريري، روح لها نضربك كبالة. يعني جيت هنقول لك بلا لو جاك تمشي. روح قول له راكدة، روح قول له هي راكدة، روح. ايه ماما ايه؟ وين يوتي وين يوتي؟ يا ستي يا ستي، انا قالت لك ماما اني راكدة. شوف الحلو فضحني. يا وش من راكدة وش من راكدة، هاني نوضج هاني نوضج، ارواح يا ستي برك ارواح. السلام عليكم، زايد يوتي، وش راك يوتي؟ لاباس، وش راك انت يا ستي؟ الحمد لله اوتي، ساعة رمضانك اوتي. ايه الله يسلمك، وش راك مداير في رمضان هذا؟ شهر التوبة والغفران اوتي، أول بعد اللعب فض اوتي، أغلاز. راجل، هاش باش يدلف، هاش باش يدلف. روح روح يا مرا، روح يا مرا، يديهم لا، روح يا مرا. لو تاب يا راجل، لو تاب، هات برك، هات نجربوا، هات. ولا يدي يا مرا، ولا يدي يا مرا. هاك يا مرا. هات برك، ما يديها ما والو، ها. شوف، ها، روح. اللهم اني صايم اوتي، اللهم اني صايم اوتي، الدنيا اوتي مش مليحة اوتي. يا محبس السرقة راجل. قولي ولا يا الهدى يا مرا. يا ايه؟ يا ستي ستي، يا صايم ولا فاطر؟ ايه؟ هيا امشي جلب، امشي جلب. ايه روح روح روح، باين فاطر باين. فاطر رمضان، زيتونة شلغم طحان زيتونة. اوتي رمضان رمضان ولا غنو الدنيا اوتي. امشي روح، خلي خالك امشي. فاطر رمضان، زيتونة شلغم طحان زيتونة. شوف لي عيني، شوف هاني قلت لك. واه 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 واه. يا ضرني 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 ضرني، سيب في خالك. امشي روح امشي. ايه يا ستي، هو ذيك اللي راك هازه بيدك تاع وش؟ اوتي هذا شوي قارس برك اوتي، انا جيت ندير معك مشروع اوتي. ايه وتاع وين مشروع؟ اوتي رمضان رمضان اوتي، نخدموا شربات انا وياك اوتي، نبيعوها في السوق. انا جبت لك قارص اوتي، ارحيه واستكيه وخلينا نطلعوا السوق نبيعوا شربات اوتي. يا هاي الهضره بس وشيه النص. باينه اوتي عليا اوتي، مريقله اوتي. وعندك تسرقني يا ستي، ها؟ اللهم اني صايم اوتي، اللهم اني صايم اوتي. هاي حاجه صح. واش امك ما خليتونا شوي شربات من بعد الفطور؟ والو قدامك كل خالك ستي 55 حبه. مالا فيها تربيها كلبه امها. هيا امشي عشان تصار علي، هيا امشي. اوجا امها اوجا. وش بيرجع؟ اللهم اني صايم اوتي بعد. قد دخلت يا سيبتي. يا اوتي، 2500 اوتي، ما حبوش يتباعوا اوتي. وين ما عنديش شربات اوتي. وكيفاش نديرو، نطيشوها ولا وشي؟ اولا لا اوتي، نديرو مشروع رقم 2 انا وياك اوتي. ايه شو هو المشروع رقم 2 ثاني؟ شوف يوتي، فوتينا من شربات يوتي، حندوروها حليب اوتي. مادام الحليب راه مقطوع هذه الايامات، حندوروها حليب اوتي. ايه ولا لا فكرة صح؟ يباينة اوتي، اي واحد يخدم في الحليب راه archi débordeur اوتي. شنو débordeur يا سيبتي؟ هكا يقولوا اوتي archi débordeur، اي واحد عنده دراهم يقول لك archi débordeur. ملياردير مش débordeur. المهم اوتي، المهم. زح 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 اوتي، عندك حق. يبص على الحليب مقطوع يا سيبتي، من راح نجيبوه؟ اوتي انا جبت produit الحليب اوتي. وراو خلطيونا مع شي ماء برك اوتي وخطيك. نبيعو حبة حليب مع زوج حبة شربات اوتي. هذا قالب بعد. يا ريقلي ريقلي اوتي، هاكي اوتي، ريقلي ريقلي اوتي. إيه. السلام عليكم، هيا اوتي، دربي اوتي، درتي فيها اوتي. كلش واجد يا سيبتي، شربات البيت هاي واجدة والحليب جديدة واجد. يا ماما ماما اعطيني اللي نبيع، هروح اعطيني اللي نبيعك مال الحليب، هروح. يا عذرا. ايه يا سيبتي، وين راح تبيعهم؟ اوتي نبيعهم هناك ونطلعوهم من السوق، تاعوا لنا الدولة اوتي، بيعهم هنا اوتي. ايه صح. اوتي جاو اوتي، واش ديروك اوتي؟ ايه. باش نعطيك زابي حبة حليب، هات واحد حليب الشربات. ايه خلي سيبتي، ياك هاك. ايوه 50,000 صاحبي، زيد 100. زوز حليب وربعة شربات. ايه خلي سمتي هاك هاك. اوتي الغاشي اوتي ديدي اوتي. اها قول لي يا سبتي قديش دخلنا دراهم؟ اوتي خدمنا غير نار اوتي، دخلنا 7 ملايين اوتي، 3 ملايين ونص لوتي و3 ملايين ونص ليا اوتي. هاي الهدرة بعد. مشروع مش normal مع سبتي. هاي امرأة يعطيكم الصحة يا زيد. بس حنموت ونعرف وش هي ذيك المادة البيضاء. اوتي سانسمير اوتي، بيني بينك اوتي الهدرة هذه سيما بيضاء اوتي. ولا غير سيما بيضاء اوتي، بالك عادي اوتي يبق فيك سيما بيضاء. يا شومي راجل الناس. normal اوتي سيما بيضاء. اوتي زيادة اوتي. هم جاونا الناس. ولا غير زقمة اوتي. اوتي bye bye اوتي. رب الحلوف. الدراما بعد زيني ويني مش normal بعد. هيا ما تنساوش ديروا j'aime و abonner و commentaire، وراني مخليتكم في الوصف قناة الالعاب، روحوا ذلك ديروا فيها abonner. هيا هيا.